السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ هانيين؟ اليوم غادي نديرو واحد الوصفة زوينة بزاف، هي دلكه للرجلين واليدين. المهم اليوم قررت انني ندير هاد الدلكه هادي حيتاش دابا حيت الشمس بزاف وكينشفوا لنا الرجلين وكيتشققوا وعندنا كسمارو. هادي صراحة زوينة بزاف. المهم شنو درت فيها؟ انني دابا المقله درت فيها خرقوم عادي، الخرقوم ديال العطريه ديالنا البلدي مع الفرص الرطب، كنخلطهم بحال هكايا شوية بشوية شوية، بحال كتبدل اللون ديالو، ما كيبقاش داك اللون الابيض ولا اللون الصفر، بحال شي حاجة في بنيه، يعني اللون ديالو قهوي marron شوية بحال هكا. كنرص عليه شوية باش ينقص شوية من داك السخانه اللي فيه وداك السخونيه اللي فيه. هنا كناخذ نشا عادي ديال الذرة، مايزينا، نسكافيه. المهم المقادير غادي نحطهم، يعني مقادير قليله، نتوما كتكثروا على الا بغيتو. الماء عادي ماشي دافي وماشي سخون، ماء ديال الروبيني صافي. كتخلطهم بحال هكايا في الزليفه ولا في الحاجة اللي غتخلطوا فيها صافي. كتبقاي تزيدي داك الخليط هذا، كيكون شوية بحال سائل، هذا كتنشفي به، يعني كتبقاي تزيدي شي شوية، الا جاتك شي شوية قاصحة تبقاي تزيدي الماء شوية شوية الماء حتى كتديري واحد العجين شوية اللي مجموعة، اللي صراحة كديري بها داك الكويرات الصغيورين اللي كلشي عارفهم، هذوك ديال الاستحمام، ولا تقدري ديريها شوية جارية، يعني غير دلكها غير بيدك بحال اللي كيديروا الدلك العادية. المهم هنا اللي كتمشي عادي كتخلطي. هنا شتي زدت شوية الماء حيت جاتني شوية بحال ناشفة، بغيت غير ندير صراحة عيش، بغيت غير نجرب شوية صافي، ما بغيتش نكثر بزاف حيت الا كثرت يعني غتبقى عي ضايعة، حيت هي ما خصهاش تبات، غير نهار واحد كافي، يعني الاجل ديالها انها نهار كافي، نهار كامل. مثلا درتيها الصباح مثلا ما قديتش تستعمليها العشية ديريها، هذه كتصلح غير للاستحمام حيت اللون ديالها شوية كيرون، يعني يصلح لك ديريها فقط في الدوش، يعني عادي هكا الرجلين واليدين، ماشي الوجه ابدا، يعني الوجه حساس لا علاقة اصلا البشرة ديال الوجه مع اليدين والرجلين صافي. هنا صافي تقريبا كملنا. هنا كنغطيوها حتى الوقت اللي غادي تستعمليها باش تبقى نقية على الميكروب ولا شي حاجة، المهم تقدر شي حاجة تلوثها. الشيء اللي كاين هذا النهار هذا، نتمنى ان شاء الله تكون يا ربي عجبتكم بزاف، بصحة وراحة وشكرا.